أسعد الله صباحكم بكل الخير عبر قناة طلائع فلسطين وحلقة خاصة من برنامج ما وراء السطور. هي الهيئة الوحيدة والمسؤولة عن كافة أنشطة الشباب الفلسطيني الرياضية والكشفية والاجتماعية في جميع أماكن تواجد الشعب الفلسطيني، ألا وهي المجلس الأعلى للشباب والرياضة. للحديث أكثر عن هذا الموضوع دعوني أرحب بضيفي الدكتور يحيى الخطيب، مسؤول المجلس الأعلى للشباب والرياضة في المحافظات الجنوبية. أهلا وسهلا. يسعد صباحك أختي حنان. أهلا وسهلا فيك، نورتنا عبر قناة طلائع فلسطين. الله يخليكي. في البداية دكتور يحيى حابين نعرف عن المجلس الأعلى للشباب والرياضة، وما هي طبيعة العمل لديكم؟ المجلس الأعلى للشباب والرياضة نعم. هو أكبر مؤسسة وطنية من مؤسسات السلطة الوطنية الفلسطينية، ومرجعيته منظمة التحرير الفلسطينية. صحيح. والمجلس الأعلى للشباب والرياضة هو الإطار المرجعي لتمثيل الشباب الفلسطيني في كافة أماكن تواجده. نعم. أينما وجد الشباب الفلسطيني، وبالتالي إن المجلس الأعلى هو من يمثل الشباب الفلسطيني في فلسطين، في داخل فلسطين وخارج فلسطين. بالضبط. الهدف الاستراتيجي أو الهدف العام الكبير للمجلس الأعلى للشباب والرياضة هو الإعداد الإنسان للحياة. ولما بنتحدث عن إعداد الإنسان للحياة يعني الاهتمام بهذا الإنسان الفلسطيني في كافة المجالات الحياتية له، الجانب الاقتصادي، الجانب السياسي، الجانب الاجتماعي، الجانب الثقافي، التكنولوجي، الإعلامي، في كافة مجالاته الحياتية، وتمكينه طبعا في كافة هذه المجالات. هذا هو دور المجلس الأعلى للشباب والرياضة. وبتعرف احنا في المجلس الأعلى للشباب والرياضة عبارة عن جسمين قويين، الجزء اللي بتعلق بالشباب والجزء الآخر هو الرياضة. نعم. والشباب هم غاية والرياضة هي وسيلة، وإن كانت تعتبر من أهم الوسائل، لكن لكبر حجم وأهمية الرياضة في واقعنا الفلسطيني وفي العالم بشكل عام، ولأهميتها طبعا خليناها هي الجزء الكبير في عمل المجلس الأعلى للشباب والرياضة. جميل. أي منظمة دكتور يحيى أو أي مؤسسة قائمة طبيعة الحال دائما لديها أهداف عامة وأهداف خاصة لإنشاء هذه المنظمة. ما هي أهدافكم داخل هذا المجلس؟ أنا زي ما حكيت لك، الهدف قلت لك إنه هو تمكين الإنسان، إعداد الإنسان لهذه الحياة عشان يقدر يستطيع بأنه يكون قادر على مواجهة هذه الحياة، وإنه يكون جزء من تنمية هذه الحياة. وبالتالي إحنا بنساهم في إعداد وتمكين هذا الإنسان اللي هو الشباب الفلسطيني. نعم. لأنه بناء الإنسان من بناء الأوطان، وإحنا طبعا بنهتم ببناء هذا الإنسان، تعزيز شخصيته، بناء شخصيته، تعزيزها، تقويتها، تمكينها، التعرف على الطاقات الشبابية، وبالتالي توظيف هاي الطاقات والعمل على تنميتها، وتعزيز العلاقات الشبابية، وكمان فتح إعطاء فرصة للشباب لقيادة العمل المؤسساتي والشبابي في كافة المؤسسات الشبابية. وأيضا كمان نحن نطمح نكون في المجلس الأعلى للشباب والرياضة بأنه يكون في دور للشباب الفلسطيني من يأخذ دوره في قيادة العمل السياسي أيضا في هذا الجانب. هل هنالك تنسيق بينكم بين دول أخرى في عملية المجال الرياضي أو شيء، إنه إحنا مثلا عندنا فريق رياضي كرة قدم ممكن إحنا حابين نطمح إنه يكون ينافس مثلا فريق في دولة أخرى أو ما ذلك؟ بصراحة سيادة الفريق جبريل الرجوب رئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة، أنا ليس اعتقادي، أنا بتصور كل الفلسطيني يشهد على أنه هذا الرجل المعطاء هو من ساهم في بناء الرياضة الفلسطينية، وأصبحت رسالة الرياضة الفلسطينية أصبحت تفوق الرسالة السياسية. صحيح. وأصبح في العالم أصبحت فلسطين موجودة على كافة المنصات الإعلامية وكافة الساحات العالمية. طبعا هذا كله يأتي بفعل الرياضة، وبالتأكيد الرياضة الفلسطينية إحنا بنشارك في كافة البطولات، للبطولات اللي بتتعلق بكرة القدم، للبطولات اللي بتتعلق بذوي الإعاقة. إحنا عندنا فريق كرة القدم الشاطئية هي حاليا بالخارج لعب دور كبير في الوسط العربي، وعمل تمثيل كتير منيح.
في عنا في شهر 6 في عنا مسابقة لذوي الإعاقة في ألمانيا. في عنا دائرة مختصة، دائرة التبادل الشبابي، ويقود هذه الدائرة صبية يعني شاطرة ومرتبة ومميزة. وبالتالي كمان إحنا الإدارة العامة للشؤون الشبابية تهتم بعملية التبادل الشبابي لإكساب الشباب الخبرات يعني. وعملية التبادل عندنا عملية قوية جدا، سواء بالجانب الشبابي أو حتى بالجانب الرياضي. جميل. يعني دعنا نتحدث دكتور يحيى عن الشق القانوني. لديكم في يعني شخص يطرح نفسه لعضوية داخل المجلس الشبابي، ما هي الشروط التي يجب أن تتوفر لدى هذا الشخص؟ يعني شخص لديه للحصول على العضوية. يعني وما فيش شروط لعضوية، يعني احنا ما بنفرض عضوية يعني حاجة معينة على الشباب الفلسطيني كعضوية نحدد هذا. بس بتعرفي انه هذا المجلس هذا مجلسهم، اسمه المجلس الأعلى للشباب. أن يكون فلسطيني بالضبط، أن يكون فلسطيني، أن يكون عمره السن المتعارف عليه للشباب الفلسطيني. وأنه يعني تعرفي يعني إحنا كمان يعني بنعطي المجال للشباب في المشاركة. وبالتالي بتبرز هاي الطاقات من هذه الفئة الشبابية. وبالتالي إحنا من الضروري بمكان بأنه يكون دائما ننظر إلى أنه هذا الشاب لازم يكون فيه له دور، ولازم يأخذ فرصته في التعبير وفي المشاركة في الحياة. وبالتالي إحنا من خلال هاي الفئات أو من خلال صفوة الشباب نستطيع أن نحدث تنمية في المجتمع الفلسطيني. هذه هي، بعتقد هذه هي الحاجة الأفضل، لأنه يكون هو جزء يسهم في عملية التنمية في داخل المجلس الأعلى للشباب والرياضة. الآن إحنا بصراحة يعني كتير في هناك أجسام شبابية، هذا جسم وهذا جسم وهذا جسم، وكل اللي بيعتقد بأنه هم نخبويين وشباب. ولكن أنا بقول لك الشباب الفلسطيني لديهم طاقات ولديهم إمكانيات. وإحنا في هذا الإطار بنسهم كمجلس أعلى للشباب والرياضة أن ينخرطوا في الحياة المؤسساتية. وبالتالي كمان إحنا بنعمل مبادرات، بنعطيهم مبادرات. إحنا بنعمل مبادرات في المجلس الأعلى للشباب والرياضة، مبادراتنا بتروح باتجاهين يا حنان. في عنا مبادرات باتجاه الشباب، يعني مبادرات شبابية بنسميها مبادرات شبابية. وبنعطي الشاب فرصة إنه يقود عمل شبابي، ويختار مجموعة من الشباب هو في المنطقة تبعتهم في الحي بتاعته، وبالتالي يقوم بتنفيذ هذه المبادرة. وإحنا طبعا بندعم هذه المبادرات الشبابية، وسبق لنا أن دعمنا الكثير من هذه المبادرات. شخصيات قيادية بالضبط، إبراز شخصيات قيادية. من خلال قيادة الشباب لهذه المبادرات تبرز روح الشباب. يعني إذا كان هو فعلا قادر إنه يقود، إذا قاد المبادرة، وبالتالي ممكن إنه بعد هيك طبعا ممكن إنه يقود مؤسسة، وبالتالي تدريجيا من خلال الملاحظة عليه في الميدان يعني. بالضبط. وفي عندنا طبعا إن هي المبادرات المؤسساتية، بعض المؤسسات بتتقدم للمجلس للشباب والرياضة بمبادرات، وبطبيعة الحال إحنا كمان بنسهم وساهمنا سابقا ومستمرين في مساهمة ودعم هذه المؤسسات لمثل هذه المبادرات. خلاصة الكلام في هذا السياق، علشان إحنا بنتحدث عن موضوع الشباب، المخرج من هذه المبادرات الشبابية ومن خلال العمل مع هذه المؤسسات الأهلية ومبادراتها، وأيضا كمان المؤسسات الرياضية، يخرج هان اللي هو يبرز هذا الشاب في دوره، في عطائه. هل إنه هو قادر على إنه هو يحدث تنمية؟ هل إنه هو قادر على إنه يكون قيادي؟ باختصار شديد يا حنان، نحن في فرق هناك مع العمل للشباب أو العمل مع الشباب. نحن نعمل مع الشباب وليس العمل للشباب. جميل، هنالك فرق صحيح. طبعا. يعني دكتور يحيى، نحن مقبلين على الإجازة الصيفية لطلابنا من المرحلة الدراسية. أنتم دائما سبقون في المخيمات الصيفية للطلائع. يعني شعاركم كان العام الماضي عن الأسرى والمسرى، شعارهم يعني كان من كما تحدث الفريق جبريل الرجوب من رفح حتى الجنين. صحيح. لكن هذا العام هنالك شعار آخر، وهو أقمار ليس أرقام. صحيح. دعنا نتحدث، لماذا اخترتم هذا المسمى في البداية؟ إحنا ممنونين بأنه سيادة الفريق جبريل الرجوب هو رئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة، وإحنا ممنونين حظنا أنه إحنا بنشتغل ونعمل مع هذا الرجل في هذه المؤسسة الوطنية. صحيح. لأنه يعني الشخصية القيادية بتعكس عليك في عملك، بمعنى بأنه دائما بيكون في هناك تركيز من القيادة المجلس الأعلى للشباب والرياضة بأن يكون في هناك تعزيز للعمل الوطني وللجانب الوطني وللثقافة الوطنية في مخيماتنا. فالعام الماضي مثلا احنا بنعزز وجود الأسرة، فعملنا مخيماتنا له علاقة بالأسرة والمسرى. نعزز دور أهلنا بالقدس
وما يحدث صحيح. بالقدس. وبالتالي عملنا سنة من السنوات عملنا مخيمات تتعلق بالقدس والأقصى. السنة هاي أقمار مش أرقام، يعني هذا له علاقة بموضوع الشهداء، وهذه السنة له علاقة بموضوع الشهداء. صحيح. قد يعتقد الإسرائيليين بأنه لما يكون إحنا شهيد في الثلاجات الإسرائيلية أو في تعداد الموتى، هم بيعتقدوا بأنه هذا أرقام، بيتعاملوا معها أرقام. صحيح. إحنا بنتعامل معهم أقمار، سواء لديهم أو من الاستشهاد. يعني هذا الموضوع له علاقة بشهدائنا. شهدائنا هم أقمارنا وليس أرقامنا. يعني هذا الموضوع يعني. وبالتالي إحنا بنعزز هاي المفاهيم الوطنية في عملنا مع فئة الطلائع. يعني جميل. هو يعني اخترتم دائما فئة الطلائع يعني لتكون على دراية بالتاريخ الفلسطيني يعني بشكل عام. دائما تختارون كل سنة قضية معينة. حنان أنا بدي أعطيكي معلومة. تفضل. هاي المؤسسة اللي أنا قاعد فيها، أنا سعيد جدا بأن أنا موجود في هاي المؤسسة. أهلا وسهلا. وسعيد جدا لأنه هاي المؤسسة من أنشأ أو من ساهم في بناء هذه المؤسسة هي وزارة الشباب والرياضة سابقا، التي هي اليوم المجلس الأعلى للشباب والرياضة. وكان هناك وسميت طلائع فلسطين لأنه كان برنامج عندنا اسمه منظمة الطلائع الفلسطينية. نحن من شكلنا منظمة الطلائع الفلسطينية. وعلى غرارها أخونا الأستاذ أبو محمد أحمد أبو مصطفى، أول عضو مجلس إدارة الرئيس لهذه المؤسسة، صمم إنه يبني هذه المؤسسة. وكان هو مسؤول منظمة الطلائع في المحافظة الجنوبية في منطقة الجنوب. أنا سعيد بأننا موجود في هذه المؤسسة. هذا من واحد. اثنين، أنا سعيد بأنه هاي المؤسسة تخدم هذه فئة الطلائع. إحنا كمان مخيماتنا هاي السنة أو كل سنة هي مركزة على الطلائع. نعم. لو تحدثنا عن التحضيرات لديكم لهذا المخيم لهذا العام، عدد المشاركين فيه، آلية التسجيل، الكوادر، التحضيرات، الاستعدادات لهذا المخيم لهذا العام. الاستعدادات بتبدأ بالإعلان الوطني. نعم. تعرف هذا برنامج وطني كبير زي ما تحدثت أنا في كل اللقاءات السابقة. صحيح. برنامج المخيمات الصيفية هو برنامج وطني كبير. وبتبدأ العملية بالتحضيرات بعقد الاجتماعات وأخذ بعين الاعتبار في المخيمات السابقة شو هي الإخفاقات اللي كانت موجودة. وبالتالي وضعها في الأجندة المستقبلية في الأجندة المستقبلية للعمل المخيمات المقبلة. بنعقد مجموعة من اجتماعات مكوكية بتعقدها الإدارة العامة للشؤون الشبابية على مستوى الوطن. نعم. وبنتواصل معهم في هذا الموضوع. بتم بعد هذه الاجتماعات وبتم عمل التحضيرات اللازمة كل حسب تخصصه. بتم الإعلان الرسمي عبر موقع المجلس الأعلى للشباب والرياضة للمؤسسات للمشاركة في هذا التسجيل وفق مجموعة من المعايير بتكون واضحة وموجودة. وعملية التسجيل بتكون عملية سهلة وسلسة. ونزلنا برومو بعتقد كمان بيحكي عن عملية التسجيل من A to Z كيف الشخص. نعم. لديكم التسجيل سوف ينتهي في 31. وبتم التسجيل. وطبعا في آلية إدارية وفي نظام له علاقة بعملية التسجيل. وبننزل كل إشي على الإعلان وكل إشي بيكون واضح. المؤسسات بتتوجه بطبيعة الحال لموقع المجلس الأعلى للشباب والرياضة وبتقدم الطلب وبتتصل وبتقدم الطلب وبنستقبلها نتعامل معها بكل نزاهة وشفافية. احنا بنتعامل في هذا الموضوع بكل نزاهة وشفافية وأنا بأكد على هذا الموضوع لأنه هذا برنامج وطني وبالتالي احنا بنشتغل للكل الفلسطيني. صحيح. التحضيرات بنبدأ بعملية التحضير. بتيجي بنوصل للمرحلة العملية بنبلش نشتغل مع إعداد المنشطين، إعداد هذا الكادر اللي بدي يكون موجود مع فئة الطلائع والأشبال والزهرات. تدريبهم قبل المخيمات. بنعمل دورة تدريبية بمعدل في دورة تدريبية في كل محافظة باستثناء مدينة غزة بنعمل فيها دورتين. من خلال هذه الدورتين بنقول لهم شو احنا السنة هذه شو هي الزوايا تبعت هذا المخيم. الزوايا كل مخيم فيه عندنا بتكون من 6 زوايا. يعني من أهم هذه الزوايا الستة اللي هي الزاوية اللي بتتعلق بالجانب الوطني. وطبعا بندربهم مدير مخيم والمنشطين بتدربوا على التدريب وفق الدليل التدريبي اللي بعده المجلس الأعلى للشباب والرياضة. وبالتالي بيتم تمكينهم سنويا في هذا الموضوع. وبالتالي بعد هيك بنخرطوا في العمل لقيادة هذا المخيم. أيضا كمان في عنا فريق إعلامي. هذا الفريق الإعلامي بنعمل فريق إعلامي مكون من تقريبا 25-30 شاب صبية بينتشروا لتغطية الحدث الكبير اللي هو مخيمات 2023. كمان في عنا فريق مقيمين بمعنى أنه إحنا لكل 3 مخيمات في عنا مقيم. برضو هذا المقيم شاب صبية
بمعدل 70 شاب وصبية كمان هدول بينتشروا ليقيموا، بكون معاهم نموذج للتقييم، تقييم المخيم والكوادر. بقيم 3 شغلات أساسية. بقيم الكادر البشري من منشطين، وحتى حتى أعضاء المجلس. عندنا الموظفين اللي بيشتغلوا في المجلس حتى بكون في معهم تقييم. بقيم المواد اللوجستية، وبقيم بقيم البرنامج. طبعا بقيم يعني بشوف يعني إنه عشان هذا بيساعدنا في يعني وجود إيجابيات سلبيات بالضبط. هذا بيساعدنا في تصويب مسارنا في المخيمات المقبلة. يعني على مدار بنخدم في هذا السياق ما يقارب من 200 مؤسسة. جميل. من 200 مؤسسة في هذا الموضوع، ما بين مؤسسات وأندية. طبعا بتعرف لأنه إحنا بنركز على موضوع، يعني هو في بتواجهنا مشكلة في موضوع المؤسسات إنه ما عندهاش مكان. علشان هيك دائما إحنا الأندية بتسهل علينا العمل معها. وبتمنى إنه يعني كتير من المؤسسات إنه يعني تحاول إنه تحصل على مكان وتجهز مكانها، حتى ما يتفاجئوا بإنه ممكن يكون قرار عدم العمل لديهم يعني. بالضبط. لانه احنا بالاول هذه يعني من احدى الصعوبات اللي ممكن تواجهها بالضبط. كل احنا عام. يعني احنا شغلات كتير احنا بنتجاوز عنها بعض المعايير، يعني بناخذها، بنكون في شويه مرونه في هذا الموضوع. لكن بعتقد موضوع المكان انا مش يعني السنه هاي مش راح يكون في مرونه في هذا الموضوع، لانه احنا بنحبب انه المكان يكون موجود حتى يتسع لتنفيذ البرنامج اللي احنا نطمح إليه. بنخدم في هذا البرنامج احنا تقريبا 20,000 مشارك. تمام. وبتقدر تقولي 1300 1500 منشط ومنشطة، ما بين مدير ومنشطين ومقيمين وإعلاميين. 1500 كادر شبابي. هدول الكوادر الشبابية احنا بنستعين منهم بمجموعات إسناد الشبابية، لأنه هدول الشباب احنا تعبنا عليهم. احنا زي ما حكيت لك هذا الكلام بيجي مع بعضه، لأنه احنا هي من إحدى المبادرات طبعا أكيد بالزبط. فريق إسناد الشباب يعني اللي هو أطلقه طبعا الفريق جبريل الرجوب في إحدى السنوات. لكن خلينا نعرف في البداية ما هو هدفكم من إنشاء هذا الفريق؟ العمل مع الشباب. إحنا بدنا العمل مع الشباب بشكل مباشر. وإحنا من خلال عملنا مع الشباب هدفنا أن إحنا نعطي فرصة ومساحة للشباب للعمل. تمام. وبالتالي إسناد حالهم، إسناد بعضهم البعض، إسناد مؤسساتهم، إسناد الحياة بشكل عام. وبالتالي مين اللي بيقدر يحقق هذا الإسناد؟ الشاب. وزي ما حكيت لك الشباب اليوم ما نستهتر فيهم. صحيح. الشباب عندهم طاقات وعندهم إمكانيات يقودوا أمة. وبالتالي إحنا كتير مهم إنه نركز على هذا الموضوع. الآن كيف إحنا بنجيب مجموعات إسناد الشبابية أو كيف شكلنا مجموعة إسناد الشبابية؟ أكيد. إحنا من خلال المخيمات السابقة، ومن خلال دورات التدريب السابقة، ومن خلال عملنا مع المؤسسات السابقة يبرز، يعني إحنا كنا بنحكي بالضبط يبرز مجموعة من الشباب والصبايا نزل بقول لك أنا موجود، أنا بإمكاني أن أنا أعمل، بإمكاني أن أنا أصير، بإمكاني أن أنا أقلع. بدك تساعديه في هذا الموضوع، بدك تعملي له شوية هيك سبورت لأنك أنت تكوني موجودة معه وجنبه. عرفت علي؟ وبالتالي إحنا اخترنا مجموعة من هؤلاء الشباب وأعطيناهم الفرصة ليقودوا مبادراتهم الشبابية، واشتغلنا معهم وكانوا على قدر من المسؤولية. وهذا كان برنامج كتير رائع وكتير مرتب يخدم هذه الفئة. لديكم عدد محدد من هذا الفريق؟ يعني تقريبا احنا في المحافظات الجنوبية تقريبا 80 شاب وصبية تم اختيارهم لعمل هذه المبادرات، وما زلنا مستمرين. يعني هناك هناك مجموعة تفتحون الفرصة كل عام. هناك مجموعة عملت لا هذا برنامج مستدام. نعم. لم يتوقف. الفرصة متاحة طوال العام طبعا. يعني من يعمل السنة هاي، من يعمل هذا العام بهذه المخيمات سيخرج وسيبرز مجموعة من الشباب والصبايا اللي احنا بالتأكيد راح نتواصل معهم وراح تم إضافتهم لهذا البرنامج، لبرنامج إسناد الشبابي. برنامج إسناد الشبابي برنامج كبير، ويعني احنا بتصور انه لازم نقدم كل الدعم لهذا البرنامج لما له من أهمية ولما له من قوة في بناء هذا الوطن. نعم. يعني في النهاية دكتور يحيى حابين نسمع منك كلمة تشجيع لفريق إسناد وأيضا للعاملين والكوادر داخل المخيمات الصيفية لهذا العام. أنا عندي حلم، وأنا بتمنى بأنه الشباب الفلسطيني لازم يضلوا دائما يكون في عنده أمل وفي عنده طموح، ويستمر في السعي وراء هذا الطموح، ولأنه هم أساس الوطن. وسعادتهم وتمكينهم
من تمكين الوطن. أنا بقول للشباب الفلسطيني بأنه لازم يضلوا مستمر، لازم يواجه الأهداف بكل قوة، وفي النهاية سيصل. الشباب الفلسطيني سيصل، وأنا واثق بأن الشباب الفلسطيني سوف يصل لكل ما يطمح إليه، ومن هذه الأشياء اللي سوف يصل إليها تحرير وطنه وتحرير بلده وقيادة هذا الوطن بإذن الله. وإحنا حابين كمان نسمع منك كلمة لقناة طلائع فلسطين ولطلائع فلسطين داخل المؤسسة، كلمة أيضا تشجيع لديهم. والله أنا هذه المؤسسة أنا بحبها، يعني خليني أحكي لك بالبلدي يعني هيك. أنا هذه المؤسسة أنا بحبها لأنه هاي المؤسسة يعني بشعر بأنه هي من ضمن المؤسسات اللي إحنا بنعتز وبنفتخر بأنه إحنا كان في إن كنا سبب في إنه هذه المؤسسة تكون. وهذه المؤسسة بتأكد على إنه دور المجلس الأعلى للشباب والرياضة كان موجود أيام في الأيام ما كانت وزارة، واليوم هي مجلس. وبالتالي كثير من المؤسسات اللي إحنا في إن علاقة معها في هذا الموضوع طبعا يعني صار في له وضع كتير منيح، وصارت تقدم خدمات جلية ومحترمة. وأنا بتصور التميز اللي وصلت له هذه المؤسسة في هذه القناة. بتمنى لكم التوفيق. يعني احنا بشرفنا هيك كلام الجميل أسعدنا هذا حقيقة دكتور يحيى حنان، هذا حقيقة. وإحنا كمان سعيدين. إحنا قاعدين أنا وياك مع بعض في جزء من هذه الحقيقة. نعم، وإحنا فخورين يعني جدا بهذه الحقيقة، ونحن جزء من هذا الصرح الجميل من قناة طلائع فلسطين وجمعية طلائع. وشكرا لك أنت حنان. يعطيك ألف عافية. يعني كل الشكر لك دكتور يحيى تسلمي. الخطيب مسؤول المجلس الأعلى للشباب والرياضة لمحافظة الجنوب. تسلمي. احنا طلائع فلسطين عايشين لكن مش عايشين.